السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد فانفورماسيون تاع الكتروميكانيك دي سيستيم اوتوماتيزي تاع لي ديماغاج تاع لي موتور اسانكرون. ها هو تاع 2017 فاريونت 18 اللي غادي نشوفوا اليوم. الفونكسيونمون كاينين عندنا 3 تاع لي موتور ديماغاج ديريكت. ها هي فين دايرين هنا ديماغاج ديريكت. غادي يكون عندنا واحد جوج تاع لي بوطون بوسوار. هما لي كاركتيرستيك. كاين عندنا ام واحد و ام جوج 3 موتور كيف قلنا ديماراج ديريكت، و جوج تاع لي بوطون بوسوار، و جوج تاع لي كابتور، و 3 تاع لي لون. غادي يكون عندنا الاس واحد هو البوطون البوسوار الاول اللي غادي يدير لينا المارش ديال ام واحد. باش يوصل عاوتاني عند الكابتور سي واحد هي اللي غادي تشل لاري الام واحد، وغادي تعطينا المارش الام جوج. و تا باش توصل عاوتاني للكابتور سي واحد غادي تعطينا لاري تاع الام جوج، وغادي تعطينا المارش تاع الام 3. وبيبقى لينا البوطون بوسوار ديالنا هو اللي غادي نديرو به لاري ديال الام 3. صافي كيشدو هنايا قال لنا شاك موتور بروتيجي باغ ان رولي. كل موتور غادي نديرو ليه رولي تيرميك تاعو بوحدو. صافي غادي يبقى لينا عاوتاني واحد لي كونتاكت هداك 95 96 اللي تكون في الرولي تيرميك غادي نديروه في الانستالاسيون. غادي يكون عندنا في البارتي كوموند غادي يكونوا بثلاث كيف قالوا لينا هنايا لو ديكلونشمون دو لان دي سي رولي بروفيك لاري دو توت لانستالاسيون. غادي يكون عندنا هداك الكونتاكت لي نورمالمون فيرمي ديال الرولي تيرميك اللي قلنا هو 95 96. غادي يكون عندنا بثلاثه اون سيري باش الا كان عندنا شي ديفو في الانستالاسيون يعطينا لاري. وغادي يكون عندنا واحد لاري ديرجونس تا هو الاس 0. صافي هذه هي الشيما ديالنا. حنا غادي ندوزو نرسموها. كاين عندنا الشيما تاع الكوموند، وكاينه الشيما تاع الكوموند والبويسونس والسيناليزاسيون. هانتوما كيف شفتو في السوجي ديالنا عندنا 3 تاع لي موتور ديماراج ديريكت، وكاينين جوج تاع لي كابتور، كاينه سي واحد وكاينه سي جوج، وكاين جوج تاع لي بوطون بوسوار. واحد اللي غادي يعطيني الديماراج الاول ديال الام 1، وواحد اللي غادي يعطينا سميتو اللي غادي يوقف لينا الام 3. صافي بالنسبه للشيما تاع البويسونس راه ما تتبدلش. ها هي راه وجدتها 3 تاع لي ديماراج ديريكت ترسموهم بحال هكا. غادي يبقى لينا الشيما تاع الكوموند اللي غادي كيف قلنا ديما تيكون عندنا لي كونتاكت تكونوا هما الاولين تكون عندنا الكونتاكت ديال الرولي تاع الروليات كاملين اون سيري، باش الا كانت تشوفوا في شي موتور واحد فيهم المهم خص ما يدوز سنة الانستالاسيون ما تخدمش. غادي نبداو غنديرو الفاز ديالنا. يكون عندنا 3 تاع لي كونتاكت اون سيري. غادي يكون عندنا اف واحد و اف جوج و اف 3. على غادي يكون عندنا كيف شفنا في السوجي واحد البوطون ديال لاري نسميوه حنا اس 0 وما مذكروش لينا السميه. صافي وكيف قالوا لينا هنايا عندنا الاس واحد هي اللي غادي تعطينا التماراج ديال الام 1. غادي نديرو كونتاكت، هذا هو اللي غادي يعطينا التماراج. صافي بطبيعه الحال انا غادي يكون المانتيان ديال لابوبين. غادي تكون عندنا لابوبين ديالنا، وكيف شفتوا هنايا عندنا الاس واحد هي اللي غادي تخدم لينا الام واحد، وكاينه سي واحد هي اللي غادي دير لينا لاري ديالها. يعني غادي نديرو واحد الكونتاكت مسدود هنايا هو اللي غادي يوقف لينا الموتور الاول. غادي يكون بالسامبول ديال الكابتور سي واحد. غادي يبقى لينا المانتيان،
غنسميو هذا كائم واحد كيف سميناه في التمرج الاول. غادي نجري حدا كائم واحد. هنا المانتيان تا هو خصو يتسمى كائم واحد. صافي عندنا دابا هو الموتور الاول خدم. باش يوصل سي واحد غادي تقطع عليه، غادي يوقف. وهاد السي واحد في نفس الوقت حيت كاين فيها نورمالمون اوفير و نورمالمون فيرمي، غادي اكسيتي لينا الموتور الثاني. غادي نديرو كونتاكت ديالها هنا، غادي يكون بحال هكا، وغادي نسميوه سي واحد. غندوزو ليه هنا، وهو اللي غادي اكسيتي لينا لا بوبين الثانيه اللي هي كائم جوج. وعاوتاني عندنا كائم جوج، هي اكسيتا سي واحد هي اللي دارت لها الاكسيتاسيون ولا خدام عندنا دابا التمرج الاول التمرج الثاني، والتمرج الثاني هي اللي غادي دير لينا لاري ديالو، غادي دير لنا الكابتور الثانيه. يعني غادي يكون الكونتاكت ديالها اون سيري نورمالمون فيرمي، غادي يكون مسدود، غادي نسميوه سي جوج. وبطبيعة الحال المانتين غادي نسميوه كائم جوج. صافي عاوتاني عندنا هاد السي جوج هي اللي غادي تقطع لينا كيف دايرين لينا هنايا، غادي تقطع لينا، غادي تقطع على الام جوج وغادي تخدم الام 3. غادي نديروها حتى هي هنا، غادي نديرو لها سي دو. هي اللي غادي تخدم لينا لا بوبين كائم 3. صافي عندنا هي الكائم 3 نقولو انها خدمات. غادي يكون عندنا البوطون بوسوار اس جوج هو اللي غادي يجي لينا لاري، يعني غادي نديروه معاها اون سيري، غادي يكون نورمالمون فيرمي. وغادي يكون عندنا مانتيان، غادي تسمى حتى هو كائم 3 على حساب لابوبي. صافي دابا هادي الشيما تاع الكوموند تاعنا هي كملات. هانتوما كيف غادي نوريكو على الاس ان، غادي اكسيتاني يدوز لينا الضو هكا، غادي تسد المانتيان واخا نحيدو يدينا ديك الساعه غادي يبقى خدام. هانتوما كيشتو دروكا غادي نوريكو على الاس ان، غادي يدوز لينا الضو لينا لابوبين غادي تاكسيتي المانتيان ديالها غادي تسد، وغادي يكون الموتور خدام ديالنا الام واحد. صافي باش غادي يوصل للكابتور سي واحد غادي تحل هذا وغادي تسد هذا، يعني غادي يوقف هذا الام واحد وغادي يخدم لينا الموتور الثاني. ونفس الشيء هنايا غادي تقاس هذا الكابتور هيري فوتا، غادي يكون ديك الساعه المانتيان اكسيتا غادي يبقى خدام حتى يوصل للسي جوج. باش يوصل للسي جوج عاوتاني نفس الشيء، غادي يتحل هذا وغادي تسد هذا، غادي يبقى خدم لينا تاني حتى نوريكو ديك الساعات، حتى نوريكو حنا على الاس جوج اللي غادي يسكت. صافي هادي هي الشيما تاع الكوموند ديالنا. غادي تلقى لنا السيناليزاسيون فيها حتى هي فيها سميتو المارش خصنا نديرو ليها لي كونتاكت بثلاثة، غادي يكونوا بثلاثة تاع المواتر كاملين. تنسميهم بستيلو ما هادشي يتنرفو حتى هو شويه. هنايا كائم واحد كائم جوج وهنايا كائم 3 لي تاكسيتا فيهم خصها تشعل، اللي كان خدام في الماتر انها خصها تكون شاعله. صافي غادي يبقى لينا ديال طلاري ديال طلاري خص يكونوا كلهم ساكتين على اللي خصها تكون شاعله. يعني اشنو خصنا نديرو لي كونتاكت اللي غادي يكونوا نورمالمون فيرمي، غادي يكونوا اون سيري، اين فوا يكون خدام واحد فيهم انها ما تشعلش.
صافي عندنا هذا كائم واحد، وهذا كائم جوج، وهذا الكائم طروا. صافي عندنا هادشي الاش واحد والاش جديد اش دو. بالنسبة رسمنا حنا هنايا هذا، هو ضروري ان حنا نتوما غادي نهزها من هنا، ولكن نتوما رسموها مقادة. غادي يكونوا عندنا لي كونطاكت ديال هادي تاع التيفو، خصنا نديرو فيها لي كونطاكت ديال رولي تيرميك. غادي يكونوا الكونطاكت 97 98 لي نورمالمون تكونوا سميتو اوفر، تا هما خصنا نديرو تاعهم 3. هنا اوبا، هذا غادي يكون عندنا تاع الاف واحد، هذا الاف جوج، وهذا الاف 3. صافي هي غادي تكون عندنا اللون ديالنا. صافي هي الاش 3 تاعي شعلات تاع التيفو. صافي هادي هي الشيما ديالنا.